عليكم، مرحبا بكم في القناة ديالي وصفة سلمى. اليوم غادي نصايبوا مسمنات مدورين كيجيو ساهلين التحضير. غنحتاج فيهم جوج زلايف الفورص، زلافه تاع الفينو، معلقه كبيرة ديال الزيت، ومعلقة كبيرة ديال السنيده، وخماره، وشوية الملح و vanille، والماء الدافئ للعجن. غندير الفورص، نزيدو الفينو، سنيده، والملحه هي والخميره الحلوة، والزيت، وال vanille. بغيتو ديروا ال vanille اختياري، انا كنديرها كتجي التنسيمه ديالها زوينة. وغنبداو نعجنو. كيجيو هاد المسيمنات رائعين، والسر ديالهم انهم خصهم العجين ترتاح مزيان. قد ما خليناها ترتاح مزيان قد ما كتجي هاد المسيمنات تاعنا زوينين ومفشين. كندلكوها جيدا. من بعد ما دلكناها على هذا الشكل غنخليوها ترتاح لمدة نصف ساعة. كيف ما قلت لكم قد ما خليناها اكثر كترتاح قد ما كتجي مزيان. من بعد ما خليتها ترتاح غنحتاج شوية الزبدة وشوية الزيت وشوية الفينو مخلط مع خميره الحلوى. ها هي العجينة ديالي قلت لكم ارتاحت مزيان. غنقسمها على 3 الكويرات كبار. وغادي نبدا نورق فيهم. من الاحسن نورقوهم فوق شي حاجة كبيرة واسعة. على هذا الشكل غنبدا نورقهم، كيجيو كبارين بزاف. احسن نخدموهم فوق البوطاجي ولا فوق. غنرش شوية الزيت، ديما نبقى نرش شوية الزيت نعاون به، وشوية الزبدة. دابا نديرو الزبدة، الا كانت الزبدة الخاصة بالاكل كتجي رائعة. ونرشو ديك الفينو ولا السميد رقيق فيه الخميره الحلوة. ودابا كنجمعها على شكل مسمنه عادية مربعه. نرش شوية الفينو، على هذا الشكل، ونخليها ترتاح ونصايب الاخرين بنفس الطريقة. من بعد ما ورقنا الكويرات تاعنا بثلاثة غادي نبداو باول وحده صايبنا. غادي نعاود نورقها. ملي ورقناها غادي نرش شوية الزيت، نفس العملية، وشوية الزبدة والفينو خلطت معاه شوية الخميره الحلوة، وغادي نبدا نجمعها على هذا الشكل، ندورها هكا. ونخليها على هذا الشكل. غنجيب دابا السكين ونقطعهم ونعبر بالاخرى باش يجيوني قد قد مسيمنات تاوعي. ها هما غادي نقادهم دابا ونديرهم في واحد لاطه يرتاحوا حتى نسالي الكمية كلها. من بعد ما ساليت الكمية كلها وغنخليها ترتاح 10 دقائق. من بعد ما ارتاحت غنبدا نورقهم ونطيبهم في المقله ديالي اللي سخنتها من قبل. نرشها شوية بالزيت ونبدا ندير المسيمنات تاوعي. على حسب الحجم ديال المقله كنديروا العدد اللي قدينا عليه، اللي هزات لينا. ها هما جالسين كيتحمروا، كنبقى نرش بشوية الزيت باش يتحمروا ليا ويعطوا داك اللون الذهبي. ها هما المسمن ديالي من بعد ما وجد. نتمنى الفيديو ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش ديروا j'aime la vidéo و abonner للقناة، وفي انتظار التعليقات ديالكم.